السلام عليكم، اني مستر ياسر، رجعت لكم بفيديو جديد. اذا اول مرة تتابعني لا تنسى تضيفنا على السناب شات اللي ظاهر على الشاشة، او راح اخلي لكم اياه بصندوق الوصف. ضيفوني وراح اجاوب على الكل. اليوم الفيديو راح يكون قصة كلش مرعبة. هاي تتكلم عن الجن، وهل الجن موجود ولا لا؟ طبعا الجن موجود، وإذا أنت إيمانك قوي بالله ما يهزك أي جن. الجن اللي هو يعني سموه الطنطل، وهذا الجن الله ذكره بالقرآن موجود. صحيح موجود، والله ذكره موجود بالقرآن الكريم. كآية تقول وما خلقنا من الجن والإنس فلا يعبدون، يعني احنا الإنس وهم الجن يعني ما يعبدون. حبايبي هي هاي الآية اللي ذكرت بالقرآن. أتمنى تعجبكم هذا الفيديو، سووا لايك، اشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس، خلونا نوصل إلى 200,000 مشترك إن شاء الله. كان معكم مستر ياسر، مع السلامة. في الأجواء لوقت التصوير اختنقوا حارة، ما أعرف شباب. مع السلامة.